عظماتها وإن السلمان وقول الله لقام قبله وقد فتوبوا بها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد وقال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأماكن قال كنت أبيت إبراهيم عليه السلام قالوا الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من وجد ساعة لأن يذكر فمن يذكر فلا يذكر مصلاها الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وما يعصينا فإن الله إلا من كان إلا سيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد